أستاذ علي حجازي؟ ايه، مين معي؟ كيفك؟ أنا ميسون بيرقدار، بس ما تسكر الخط، هي عم عرفك مين أنا، okay؟ ما تسكر، إيه؟ لا لا، ما بسكر، تفضلي. أيه. سمعينا المنظومة كلياتها سوا. ما في منظومة، لا لا لا، أنا سمعت هلا فيديو لإلك، هلا أنا بدي ناقشك بالفيديو تبعك، مش بدي ناقشك بأي شيء، بالكلام تبعك، بالكلام تبعك. حضرتك بتقول لسه الصهاينة ما شافوا شيء واللي كذا، شو مستنيين؟ مستنيين لحتى ينبادوا أهل فلسطين لحتى تضربوا في التيشة؟ خليكي بالعمالة مع إسرائيل وحلي عنا. أنت لحظة لحظة، أعطيني دليل. عملاء وخونة، لك عملاء وخونة، أنتم كلاب لإسرائيل. وأنتم شو؟ أنتم عميلة، حاج تعذبي حالك، أنا ما برد على جبان، جبان، كذاب، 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 أنت وحلف المماطعة. أنتم خدم، كذاب، كذابين، كذابين. حقك نص ليرة، انت عميلة، انت واللي بشد على بشتك. كذاب، انكشفتوا يا كلب، انكشفتوا، انكشفتوا. عملاء، عملاء وخونة. وين صواريخ هيفا؟ وين صواريخ هيفا؟ صواريخ هيفا وينهم؟ صواريخ هيفا، كذابين. طريق القدس يمر بسوريا والعراق واليمن ولبنان يا كذاب. هيفا، هيفا، سلم لي على هيفا. على فكرة عمل لي block هو بالواتساب برقمين، تلفنت له اتصال، يعني اتصال عادي. عميلة، عميلة، ما عنده غير عميلة، بس ما بيجاوبني على ولا سؤال من أسئلتي. إمتى حتساعدوا أهل فلسطين؟ لا لا، ما أجى الوقت لسه، لسه ما حان، لسه ما آن الأوان. كذابين مماتعين أوباش، أنت والمسردب تبعك أبو عمامي مزفتة. شو انتو ليك سكر قد منو جبان. طبعا لانه جبان هرب من المناقشه. عرفتوا مين هذا؟ علي حجازي اللي صارعنا، لسه ما شافوا شيء، لسه ما شافوا شيء. بدي سمعكم مقطع من اللي حكاه، اسمعوا لحظه شوي. قدمنا لهم نموذج ب7 تشرين أول. على فكرة هذا نموذج أولي عما أعده هذا المحور للحرب الكبرى. سمعتوا؟ عم يحكي عن محور وهن ما ضربوا في التيشة يا جماعة الخير. نموذج صغير. اسمعوا. شفتي هودي اللي نزلوا بالجو؟ كانوا بالعشرات. الجو اللي ياخذك انت ومعلمك. رح ينزلوا بالالاف. شفتوا المنفخة؟ سمعتوا؟ شفتي هودي ال1000 استشهادي الذين اجتاحوا الحدود. اسمعوا. باتجاه غلاف غزة. سيجتاح الحدود مع فلسطين عشرات الالاف، لا بل مئات الالاف. نحن اسمعوا في مكاتبنا. اسمعوا. بكل يوم. ايه. حتى ما أكون مبالغ، في العشرات الذين يأتوا ليسجلوا أسماءهم في إطار التطوع لأي حرب مقبلة مع العدو الصهيوني. لأي حرب مقبلة، بس لسه ما أقبلت. الله ياخذك أنت وحسن زميرة. كان معكم الكذاب المنافق الذي هرب من نقاشي، وعميلة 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 وعميلة. هذا علي المنفاخ، علي حجازي. شكرا كثير للي أعطاني الرقم، ما في منك يا غالي.